يعطيك بركة، نحيو العصابة نوليو لاباس. الله يحفظكم، مرحبا بك رجال. الله يسلمك. راك عند les hommes رجال، تحيا الرجال. يا نكد ما راناش ملاح. تعرفوا ملاح في التمثال. مع رجال الحمد لله. هذا بخير. مع رشيد نقاز، مرحبا بك. الله يحفظك. مرحبا بك. بخير لاباس. Ça fait plaisir. Les sobres, les sobres. السياسة عليكم برك يا خوا. Voilà l'APC يا خوا، l'APC البلدية ان شاء الله. Voilà شوفوا ما شاء الله رانا في مدينة تلمسان سبيشا، الحمد لله يوم الاثنين. على بالكم وصلنا هنايا، على بالكم وصلنا هنايا مع البلطجية. حاجة ما تحسش رانا هنا ولا حاجة ما تحسش. حاجة ما صحيح، صباح الخير عليكم. السلسال صباح الخير مدام. Président، Rachid président، Rachid président، Rachid président. Voilà على بالكم باللي هادو الناس بلطجيه بغاو يوسخوا الصورة تاع تلمسان، بصح ما شاء الله ما شاء الله الناس تلمسان ولاد فاميلا، واليوم شوفوا بعينيكم ان شاء الله. ان شاء الله وقفوا مع الرجال. تحيا الجلال رانا هنا. الله يحفظكم الله يحفظكم. اباتك بك وتعبان الطيب لا الله ينعلك. تحيا الجزائريين اغبنتونا، حنا التلمسانيين نعرفوكم. الله يحفظكم حكومتهم. Voilà دوكا دوكا. Voilà راكم تشوفوا ما شاء الله الشعبية راهي في بلاصتها، وهذا الامن تاع les voyous تاع Alger اللي بيخلصوا بلطجيه باه يعني يوسخوا الصورة تاعي، ويعني يبينوا يعني قدام الشعب الجزائري وقدام العالم باللي الشعبية تاعي راحت. الحمد لله ربي كشفهم، والتحيه الناس اللي داروا فيديو وبينوا باللي هو الامن هو اللي خلص البلطجيه في Alger. بصح ان شاء الله شكيب الامن هذا، هذو les voyous هذو اللي راهم يحوسوا يوسخوا في الصورة تاعنا. تحيا لك، تحية شبيبة، انتم المستقبل. ديم رجال، bye bye العصابة، bye bye. حداد، هيا حداد، هيا حداد، والحراج تاع المليحه، هيا حداد، هيا حداد. يتناحاو كاع، يتناحاو كاع، يتناحاو كاع، يتناحاو كاع. Voilà رانا على المباشر في مدينة تلمسان. على بالكم ما كان لا انتخابات لا والو، راني مواطن عادي، راني نتلاقى مع الشعب الجزائري، هذا ما كان. Voilà ماشي كيما شي ناس يقروا الانتخابات باه يزوروا 48 ولاية، حنايا ما كان لا انتخابات لا والو، رانا مواطن جزائري ندور في 48 ولاية، هذا ما كان. بلديه بلديه l'APC هي. Voilà سي جمال. السلام عليكم. اليوم رانا نشوفوا مع خاوتنا في ولاية تلمسان l'ambiance، حاجة تفرح والله العظيم، غير حاجة تفرح، وان شاء الله نفوتوا نهار شباب مع الاستاذ رشيد وخاوتنا اليوم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. ونشكر ناس مغنيه، ما ننساوش الناس مغنيه، ناس تيموشن، ناس سيدي بلعباس، ناس سعيدة، ناس غليزة، شلف، قسنطينه، عنابه، كلمة، سكيكدة، مسيله، بوسعاده، خنشله، من البواقي، باتنا، تبسه، كحراس، كاع الناس الجزائر، تيبازا، مديه، Vraiment الله يحفظكم. تيارت، تيجي وزو، بجاية. Voilà بالسياسة. هيا بسم الله. C'est bon c'est bon. حبس حبس يا فريد حبس. Voilà بسم الله. Voilà لا شوف هذا. Rachid président، Rachid président، Rachid président. الله يحفظك، الله يحفظك. واحد ما يخرجش. واحد نرفدك. رشيد ما شاء الله. هذا البلدية. ما شاء الله. رشيد président. رشيد بعينيكم. رشيد président. البلدية. النهار dégagé. الله يسلمكم. مرحبا بك حتى في الدار في كل بلاصة. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. السلام عليكم. معاك يا رشيد، جيش الشعب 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 رشيد président، رشيد président، رشيد président، رشيد président، رشيد président، رشيد président. جماعة الانسان بغيت نشكركم على هذا الاستقبال في ولايات مصالي الحاج، هو الاب استقلال تاع الجزائر، وليد في تلمسان، وما شاء الله راكم كاع ولاد فاميلة في هذه المدينة دينية وثقافية. جنة الإنسان البلطجية إن شاء الله، وهذه البلطجية تاع العسلان اللي حوسوا يوسخوا صورة تاع تلمسان، الله يبعد علينا. الحمد لله على بالكم اللي جيت في تلمسان. وينهم اللي حكموا؟ وينهم؟ وينهم اللي حكموا؟ وينهم؟ وينهم اللي حكموا؟ وينهم؟ ما شاء الله. الله يحفظكم، الله يحفظكم، الله يحفظكم. على بالكم، الله يسلمكم، على بالكم. مسجونين مظلومين، اطلق سراحهم. الشباب اللي راهم مظلومين نطلب منك تطلق سراحهم، راهم محقورين خونه برا، واللي مظلومين مساكين راهم في الحبس، ان شاء الله نطلقوا سراحهم. ربي يدير التاويل ان شاء الله. كاع الشبيبة راها في الحبس، طلق سراحهم ان شاء الله. اي واحد اللي حقروه يخرجوا من الحبس ان شاء الله. يا جماعة إن شاء الله، يا جماعة لازم نبنوا دولة القانون في بلادنا إن شاء الله. ما نديروش دولة القانون ما درنا فيها والو. يا جماعة هيا روحوا la place، هيا معليش. كنت هنا انايا على بالي للزوج 6 mois والله. هيا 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 البلدية، احنا ندخلوك البلدية، ندخلوك. شوفوا الاستقبال، الاستقبال، شوفوا الاستقبال، شوفوا الاستقبال، شوفوا ما شاء الله. شفتوا ولا لا؟ هنايا اللي حقرونا البلطجيه هنايا، شفتوا ولا لا؟ الله اكبر. شوفوا شوفوا، الله اكبر. شفتوا ولا لا؟ ناس تلمسان، الاسلام، الله اكبر. شوفوا ما شاء الله، شوفوا شوفوا ناس تلمسان. Regardez l'accueil à Tlemcen. Regardez l'accueil. Regardez l'accueil à Tlemcen. C'est une vengeance. Regardez, regardez. فرحتونا يا ناس. الله يحفظكم. Regardez l'accueil. L'accueil. C'est l'accueil. La ville de Messali El Hadj. Regardez, regardez, regardez. Rachid, président, Rachid, président, Rachid, président, Rachid, président, Rachid, président, رشيد. انا جيت لافيات باش ندخلك هنا. هذاك اللي ضربك شوف فيا. على المباشر. شوفوا بعينيكم، يعطيكم الصحة. En direct de Tlemcen. Quel accueil! شوفوا بعينيكم، شوفوا. معليش معليش. رشيد حبس المال. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ناس تلمسان، الله يحفظكم. والله يعطيكم الصحة. رشيد président، رشيد président. بشفع عليك الرايس، بارك الله فيك. صحيح الله يحفظك، بشفع عليك ان شاء الله. شرنت البلاد. صحيح صحيح الرايس، صحيح. ريح ريح، الله يحفظكم. حتى على جالك الله يحفظكم. شوفوا وين راهم اللي حقروا، وين راهم، وين راهم اللي حقروا، وين راهم، وين راهم ناس تلمسان، تحية ناس تلمسان. شوفوا ما شاء الله، وين راهم الصحابة، وين راهم. لي زاد انتوما، شوفوا ما شاء الله، شوفوا الله يحفظكم. والله لا فرحتونا اليوم. المشروع تاعك، المشروع تاعك واسمه هو؟ شوف دولة القانون، منطقة صناعية في كل ولاية، سياحة ثقافية والفلاحة إن شاء الله. نطلعوا المستوى تاع التعليم باه الجامعة الجزائرية مستوى تاعها يطلع لفوق، والباسبور الجزائري يكون مرفوع. اسمعوا اسمعوا اسمعوا، نكونوا حضاريين، ما نبقاوش ندافعوا بعضياتنا. ما شاء الله حضاريين. هذا عرس، حنا ولاد عرس، هذا عرس. اسمعوا رشيد، على العين والراس، حنا تلمسان مرحبا بك. الله يسلمك خويا، حنا نندموا بوسنا ما شاء الله. رشيد مليحة اليوم، مليحة. مرحبا بك، ما بغاتش ندافعوا على رشيد. ما شاء الله، هذه حاجة مليحة. ما نديروش فوضى، ما كاش فوضى خويا، حضاريين. مرحبا بك، الله يسلمكم. الوجهة تاعك فين باغي تمشي؟ البلاصة البلاصة البلاصة، هيا البلاصة، هيا البلاصة، هيا. الشبيبة تاع بورسي راه معاك، الشبيبة تاع بورسي معاك، والشباب تاع ولاد الرياح. الله يحفظك. كلايم برك، جوج كلايم. هيا خاصنا طلعوا لنا مستوى تاع التعليم، راك مع واحد يقرا قاتلو حتى كلمة عربية. طلعوا المستوى تاع التعليم ان شاء الله. Français, I speak English. Ich spreche Deutsch aus Deutschland. الله يبارك. طلعوا طلعوا. ان شاء الله. شبيبة هو الهدف تاعنا. Regardez l'accueil à Tilimsan. Quel accueil Tilimsan. اربحوا اربحوا. دولة القانون، ولاد مثل الحال. Regardez l'accueil. Quel accueil. Regardez la popularité à Tilimsan, la ville de Messali El Hadj. Quel accueil. شوفوا شوفوا، regardez، شوفوا بعينيكم la confiance de tout un peuple. Regardez. ديروا النوبة، ديروا النوبة الدراري. شوفوا ما شاء الله، ارواحوا يا ولادي الله اكبر رشيد نكاز، الله اكبر رشيد نكاز، الله اكبر رشيد نكاز، الله اكبر رشيد نكاز. Regardez l'accueil. Regardez l'accueil. Regardez l'accueil de tout un peuple. Regardez la popularité. Popularité. Vous avez vu la popularité ou pas? Porté par tout un peuple. La conscience de tout un peuple à Tlemcen, la ville du président Bouteflika et la ville du fondateur du nationalisme algérien, Messali El Hadj. رشيد اعطيني déclaration. هضر معاه اولا مع الجزائرية، هضر معاه الجزائرية. الله يحفظكم. اولا تلمسان ناس كرامة، ولاد ميسالي الحاج، ربي يرحمه. وين راهم اللي حقروك؟ وين راهم اللي حقروك؟ وين راهم؟ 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 ناس تلمسان على هذا الاستقبال الحار اللي يفرح تلمسان، اللي يفرح الشعب الجزائري تماما. الله يحفظ الشيخ، الله يرحم الشهداء. رشيد بريزيد، رشيد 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 ابشي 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 هيا ابشي ابشي هيا ابشي هيا هيا هيا. شوفوا شوفوا الناس، الله يحفظكم، الله يحفظكم. هيا الناس تلمسان. راكم تشوفوا بعينيكم كان accueil. الحمد لله. شوفوا انا قلت لكم ما بلونساش، نستمحوا لهم ان شاء الله. voilà دير يديك، دير يديك. الله يحفظكم. شفتوا بعينيكم quel accueil, quelle popularité ici. رشيد رانا معاك، رانا معاك، رانا معاك رشيد الكاز. مرحبا بك، الله يحفظكم. مرحبا بك خويا رشيد. يا ناس الانسان، يا ناس الروما، فرحتونا فرحتونا. خلي بالك، خلي بالك، بالعقل يا ولاد تلمسان. الجزائر كاملة راهي تشوف فيكم. والله يحفظكم. الله يحفظكم. الله يحفظكم. نديروا راينا. C'est lui qui est capable d'incarner. بلاد بلادنا ونديروا راينا. اختاروا اللي نبغيو. بلادنا بلادنا ونديروا راينا. والله الله يحفظكم. ماشي رشيد اروي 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 رشيد. ونديروا راينا. الله يحفظكم. الرئيس تاعنا صافي غير بشوية غير بشوية غير بشوية عليه غير بشوية غير بشوية عليه غير بشوية ونديروا راينا. ان شاء الله ان شاء الله غير بشوية عليه. حاولوا عليه. تاعنا ونديروا راينا. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله وفيكم ان شاء الله. mécanicien رشيد، mécanicien، تحية mécanicien رشيد. ان شاء الله الله يحفظكم. يعطيكم الصحة. Les hommes. Président رشيد président رشيد الله يحفظكم. مرحبا بك مرحبا بك. راك في بلادك رشيد، راك في بلادك خويا، راك في بلادك. شوف les hommes. البلاد شوفوا البلاد. C'est bon c'est bon. ارواح خليوه ي respirer شوية. الله يحفظكم. والله يعطيك الصحة. فرحتونا اليوم، فرحتونا اليوم. الله يحفظكم. كلاكاي استقبال كيما هاك. الله اكبر رشيد نكاز. الله يحفظكم. والله الله يحفظكم يا شباب. فرحتونا اليوم، فرحتونا، فرحتونا كاع الجزائر. عقوش عقوش منا هيا البلاصة، هيا هيا البلاصة، هيا. شفتوا ولا لا؟ شكون اللي قال باللي الشعبية راحت؟ شكون؟ بلاد الرايس، بلاد Vous l'avez vu ou pas? صحيت ليشان، صحيت شبيبة، روحوا على بلاصة، روحوا. هاي تلمسان يا الشعب، يا الشعب. يا رشيد المجاهد، رشيد المجاهد، الحضارة خويا، الانسان الحضارة وما تقلقش خويا. انا معاك، انا معاك. تحية الناس، تحية الجزائر، تحية الجزائر. شفتوا ولا لا؟ ناس mécanicien ماشي poupée، mécanicien ماشي poupée، mécanicien ماشي poupée. بوبيو، ميكانيسيان ماشي بوبيو، ميكانيسيان ماشي بوبيو. يا معلم خويا تاريخو شفتوا؟ Quel accueil! Que les jeunes, vous avez vu les jeunes ou pas? Voilà la jeunesse, la confiance de tout un peuple. هبط هبط. نهبط نهبط يا وليد لمسه نهبط الله يحفظك. جنازه رشيد السلمية رشيد اسمع خلي باغي يهضر جماعة. خويا وخر اخويا شوية رشيد بشوية بشوية جماعة بشوية غير بشوية عليكم. رشيد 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 ريح ريح جيبوا له قرامه ونديروا راينا رشيد شوية الله يحفظك. رشيد رشيد شوفي رشيد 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 هاي رشيد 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 الله يحفظكم. في مدينة كل يوم مسيرة كل يوم مسيرة والله ما نحبسك كل يوم مسيرة. عندك ريح ريح شوية رشيد الله يحفظك الله يحفظك خويا الله يحفظك الله يحفظك يا رشيد. نحيدك نحيدك ويريح شوية نحيدك نحيدك وسع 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 روح دير دير سلسلة دير بالله الله يحفظكم. الشعب معاك يا رشيد يعطيكم الصحة يا شباب. معاك يا رشيد الشعب معاك يا رشيد يعطيكم الصحة les hommes فرحونا. رشيد président رشيد Quel accueil. رشيد Quel accueil. استقبال ما شاء الله. تلمسان شوفوا بعينيكم يا الشعب الجزائري ناس تلمسان ما شاء الله. بلاد بلادنا ونديروا ما شاء الله. شوفوا بعينيكم شوفوا بعينيكم. الله يحفظك يا مدام الله يحفظكم يعطيكم الصحة يعطيكم حبس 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 رشيد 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 معليش تفضلي. Pour quelle raison vous êtes en engagé pour la présidence؟ شوفي، اليوم ما كان لا انتخابات لا والو. اليوم راني مواطن عادي مع مواطنين تاع تلمسان، جيت نزور تلمسان، نفرحوا في رحبه. اليوم عرس ديمقراطي اليوم، هذا ما كان. Qu'est-ce que vous désirez؟ انا نبغي الخير البلاد، هذا ما كان. رانا باغيين الخير البلاد والشبيبه، معليش معليش معليش، والشبيبه باه الشبيبة الجزائرية يكون عندها مستقبل في البلاد فقط، هذا ما كان. ان شاء الله، ان شاء الله. Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! ايش بتلهي؟ Rachid, président, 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 Rachid, président. ولا لا؟ ولا لا؟ كاش فرنسا، فرنسا. عربية، أمازيغية، إنجليزية. بصح français. إن شاء الله. Dégage فرنسا، dégage. أهلا، dégage. ولا لا؟ ما شاء الله، عجاجة. كاين l'accueil، استقبال ما شاء الله اليوم في تلمسان. شوفوا بعينيكم، شوفوا الشبيبة تاع تلمسان. الله يحفظكم، الله يحفظكم. ورا الكاشير، ورا الكاشير. الله يحفظكم. شكون اللوم ملينا والعيشة هادية، ساعات بشر ومجاني لا مين البشوية. شكون اللوم، شكون اللوم ملينا والعيشة هادية، الأولى كل جسد شوهنا بالعشرية. رشيد، رشيد. شوفوا les hommes، شوفوا les hommes. يا راشد، يا راشد. يا راشد ما راناش ملاح. شوف فيها، شوف. يعطيكم ان شاء الله، معاكم وبكم ان شاء الله. ان شاء الله راشد. ان شاء الله. رشيد حافظ من على المبادئ الاسلاميه، على الدين تاعنا حافظ عليه وساكن طالع. يعطيك الصحة. تاعنا هو الاساس الدولة. بسم الله الرحمن الرحيم، ردها. ان شاء الله في المدرسة ان شاء الله. حنا قوتنا الاسلام. الله يحفظكم ان شاء الله. يعطيك الصحة رشيد ابو يعطيكم الصحة والله، الله يستركم، الله يستركم. هذه لا استسلام. شوف les hommes. شفتوا ولا لا؟ يعطيكم الصحة، الله يستركم يا الناس تلمسان. نادينا دينية ثقافية والناس كرامة. الله يستركم، الله يستركم، الله يحفظكم ان شاء الله. les hommes ولاد ميسالي الحاج وكولونيل لطفي. الله يسلمك. رشيد نكال. الله يحفظك يا يحيى رشيد نكال. الله يحفظك يا خويا. شبيبة تاع تلمسان ماشي كيما البلطجيه تاع الجزائر اللي خلصوهم العام، ان شاء الله نشكو بهم. عاودي الله يحفظكم. شحال عندك اليوم فرح تاعك الله يحفظكم. ما كاش واحد يخلف فيك في الجزائر ان شاء الله. ان شاء الله انت هو ال président، ما نريحوا حتى نحطوك في الكرسي ان شاء الله. معاكم وفيكم. قالوا شعب تلمسان حقار، وري لهم شعب تلمسان كيش داير، وري لهم. ما نحقروش حنا ولاد تلمسان فاميليا وما نحقروش. حنا رجال، حنا رجال ديمقراطيين حقارين وحضاريين. يعطيكم الصحة يا رشيد. رشيد باللحول والربيع dégage dégage باللحول والربيع. procureur كاع هذه الناس ديها ان شاء الله. رشيد رشيد هذه الله يرحمه. هادو هما ناس تلمسان اللي مثلوك، ماشي تاع الخضرة اللي فاتت. الله يحفظكم. الله الله مرحبا بالرشيد. الله ودي الله يحفظك. ال drapeau هذا العلام، علام ما شاء الله. رشيد نكاز. Allez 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 رشيد نكاز، رشيد نكاز. Allez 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 رشيد نكاز. تصويره قلعناها رشيد، تصويره قلعناها، تصويره قلعناها صندوق صديقه قلعناها. نستعرف بكم، نستعرف بكم. الله يحفظكم يا les jeunes. ان شاء الله ان شاء الله. تصويره تاع بيسالي ما عرفوها لك ان شاء الله. بيسالي الحاج ان شاء الله. تستاهل البلاصة تاع الرئيس، لطفي ان شاء الله. تستاهل. الله يحفظكم. انا معاك، انا معاك. الله يحفظكم. معاك، مرحبا بك. روح شوفوا الاسلام، شوفوا ما شاء الله. رشيد نكاز. رشيد نكاز، رشيد نكاز. شوفوا ما شاء الله. شوفوا رشيد، شوفوا رشيد. الله يحفظكم، الله يحفظكم ان شاء الله. الله يعطيك الصحة. وين راهم اللي حقروهم؟ منا دور هيا. البلاصة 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 هيا البلاصة هيا. صور هذه الصور. 62 كيما الله يحفظك، الله يحفظكم ان شاء الله. معاك يا نكاز جيش الشعب، معاك يا نكاز جيش الشعب، معاك يا نكاز جيش الشعب، معاك يا نكاز جيش. شوفوا ما شاء الله. جيش الشعب، معاك يا نكاز جيش الشعب. شوفوا الناس تلمسان. رشيد الله يحفظكم يا شبيبة. صاحبي ياسين عمارة. والله يعطيكم الصحة. بالله كاي عندك كبده. فرحتونا. الله يسلمك خويا. الله يحفظكم. شفتوا ولا لا؟ يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. سلم علينا رشيد، رشيد راك انا مول البيت. هاي نهبط نهبط. رشيد هود ركبوك. هيا لا لا à pied. ثم les hommes. ارجع ارجع. رشيد الحجي. الشباب تهلانا في ولادنا ان شاء الله الحاجة. حرقوا ولادنا ماتوا، تهلانا في وليداتنا ان شاء الله. الشباب اللي تهلانا في هاد الشباب ان شاء الله الحاجة. الشباب اللي الموسم تاعها معاك ان شاء الله. الله يحفظك يا الحاجة، الله يحفظك، الله يحفظك، بارك الله فيك يا اختي، يعطيك الصحة. الشباب الاولاد تاع الشباب، الشباب راه ضايع، راه ضايع الشباب. شوفي الحاجة، هذا عاد نعطيكم من تلمسان ان شاء الله. شبيبة جزائرية تهلاو فيها ان شاء الله، ان شاء الله. Je dois te visiter parce que عندي des choses très importantes. ان شاء الله، ان شاء الله. خصني un rendez-vous ولا حاجة هكا. ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله avec plaisir من بعد ان شاء الله. ان شاء الله، الله يحفظك، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. انا اللي ضربوني، حنا في تلمسان. الله يحفظك ان شاء الله. يا اولاد الجزائر، الله يحفظك، الله يحفظكم. شوفوا شوفوا الناس تلمسان، شوفوا الناس تلمسان، les hommes. شوفوا الناس، شوفوا الناس، شوفوا الحضارات التي تلمسان، شوفوا شوفوا يا الشعب الجزائري. اروح اروح. لا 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 لا. Les hommes. اللي معاك صحيت. الله يسلمكم، الله يحفظكم، الله يحفظكم يا الناس. فرحتونا ولا لا فرحتونا؟ ما كاش الحسن، ما كاش الكاشر، ما كاش الكاشر، ما كاش الكاشر، في تلمسان ما كاش الكاشر، في تلمسان ما كاش الكاشر، في تلمسان ما كاش الكاشر. شفتوا ولا لا؟ تربيه كي دايرة في تلمسان، الله يحفظكم. حرارة في تلمسان. يا les trois B dégage، dégage les trois B مخصناش. الله اكبر رشيد نكاز، الله اكبر رشيد نكاز، الله اكبر رشيد نكاز، الله اكبر رشيد نكاز، الله اكبر. شفتوا ولا لا؟ Quel accueil! نكاز. mécanicien ماشي poupée، mécanicien ماشي poupée، mécanicien ماشي poupée، mécanicien ماشي poupée، يعطيكم الصحة. ماشي poupée، mécanicien ماشي poupée. الله يحفظك ان شاء الله. انت راجل. Quel accueil! هيا الرجال، هيا الرجال، شوفوا شوفوا بسم الله الرجال، شوفوا. الله يحفظكم، الله يحفظكم. يطلعوني في العرب. Les hommes، les hommes. لا لا تلمسان. La place هيا، هيا و la place، هيا. تحيا تلمسان، تحيا ولاد فيصل الحاج، تحيا رشيد، تحيا رشيد، الجزائر، دولة القانون، احترام الدستور، الله يرحم الشهداء، و la liberté، الحرية. رشيد رشيد. بوتفليقه fais confiance ان شاء الله nouveau président لا تبع ربي. الله يحفظك. هيا شوفوا. Regardez la popularité, la confiance de tout un peuple في 48 ولاية. الله يحفظكم. جزائر كامل. الله يشرف فيكم. الخطة الجاية هي prochain هو. نقول لك ولا لا؟ دولة القانون والشبيبة نكون معاكم ونوقف معاكم وندوها ان شاء الله معاكم وبكم. رشيد ما كاش رشيد ان شاء الله للزوج الروح الوطنية. Regardez. الميكانيسيان ما سرقش البلاد، ما سرقش يا رشيد يا رشيد. Regardez Tlemcen, la confiance de tout un peuple. جبتك العون، عندك جبتك العون، جبتك الله يحفظك. بطولك اليتامى حسبوا يوم القيامة. فرقوا عليه ثقة الجزائريين، والله يحفظ الجزائريين. ارجعوا يا شباب، ارجعوا يا شباب، ارجعوا يا شباب، يبقى العقل يا شباب.